اللي خصك ديرهم حلقه في ودنيك وتقول فوالا ها لي شوز سور ليكيل جو دو مبازي بور كريي مون اونتربريز. بزاف الناس تيقول لك انا بيع شراي جو سوي ان بيزنس مان ولا انا اونتربرونور. تتقول لك كدير تقول لك انا بيزنس مان اونتربرونور مي فينالمون راه هو الي اون تران دو كونفوندر هاد لي دو. بيزنس مان ني با ان اونتربرونور. اذا كنتي بيع شراي تاجر ماشي هو مقاول. كل وحده عندها الوظيفه ديالها. تري بيان. نفسوها كما تنقول لا دوفيز ديالي هو البساطه. نفسوها بطريقه بسيطه مهمه. انا مشيت بغيت نبيع ونشري في التفاح. مشيت لاكري وشريت كوبا ديال التفاح 100 درهم وعندي محل حانوت. هزيت ديك الكوبا ديال التفاح وجبتها بعتها في المحل ديالي ب 150 درهم. ديك انا تنتسمى ان بيزنس مان، كنتسمى تاجر، تنتسمى بيع شراي. علاش؟ باسكو خديت لو برودوي تيل كيلي اي جو لي ريفوندو عندي. شنو هو اللي درت؟ هو انني قربت يمكن البرودوي اللي عند المواطن، انني عندي واحد لا مارج بينيفيسيير لان كيتباع بالكرو وانا بعتو بالتقسيط. يعني ما غيرتي والو، كان تفاح بقى تفاح كما كان هو. اذا كون تو فون لو برودوي كما شريتيه ولعبتيه على البينيفيس وعلى لا مارج بينيفيسيير راك تاجر. اليوم باش نعرفوك شنو هي مقاول، هو انك ديك الانسان اللي مشى تا هو لاكري هذا واحد اخر، مشيت لاكري وشريت التفاح وجبت ديك لو لو ديال التفاح وجبتو عندي وعصرتو وخرجت منه ان جو، خمرتو وخرجت منه خل، طحنتو وزدت معاه دي برودوي درتو كريم. اذا جي في كوا انني جي ترانسفورمي داك لو برودوي اللي كان تفاح، جو لي ترانسفورمي وخرجتو لك درتو لك في باتلز ودرتو وبعتو لك في قراي ايتو. اذا كون جو ترانسفورم ان برودوي كنخرج منه ان اوتر برودوي كنتسمى مقاول. اذا فوالا تو ان اونتربرونور باسكو تو ترانسفورم ان برودوي ان اوتر برودوي. وشنو هو الهدف ديالك؟ سي لو كان. هو نفس الهدف اللي عند البيزنس مان. هي الطريقه كتختلف هنا وتحطكم هي باش ما نبقاوش نخلطوا لا ديفيرونس انت ان بيزنس مان اي ان اونتربرونور. بحال سيدي كنتي بيع شراي مرحبا بك، الله يكمل عليك بخير. كنتي اونتربرونور الله يكمل عليك بخير. كنتي ان امبلوي الله يكمل عليك بخير. ولكن اليوم خصك تشوف راحتك فين راها، الطريق اللي خصك تمشيها. وغادي نهضروا على هاد لي 3 اكس من بعد. غادي نهضروا في هاد لا فيديو على لونتربرونور، في دوطخ فيديو على لي كوميرسون اي دوطخ فيديو على لي زومبلويي كيلكو سوا تا فونكسيون. مهم انك جالس واحد البيرو وكتقاضى واحد الشهريه. تري بيان. غنهضروا على لي بيان ولي ميفي ديال اي واحد فيهم. باغ لا سويت شوف راسك انت الوجهه ديالك فين تكون. المهم انا عندي ماشي هو الوراق، هو ندير ان بيزنس بلان ولا نو. اليوم عندي هو انت واش صالح المقاوله ولا ما صالح. كما قلت لكم رجعوا لي فيديو ديال المقاوله تلقاو بزاف المعلومات مهمين. واليوم غندير لا سويت. الوغ حاجه مهمه بزاف وغلط كبير كنسمع بزاف الناس يقولوا انتينا تتحبي رسم ديري شي اتولي، انتنا كتحماقي على الخياطه ديري شي اتولي ديال الخياطه، جو نسي با انتينا كتعشقي لا باتيسري من صغرك، اجي ديري شي باتيسري صغير وديري دي كريدي ودير باتيسري. هادشي مزيان، يعني tu pars de ta passion pour en faire une entreprise ou pour dégager de l'argent. هادشي مشروع ومن حقك. ولكن السؤال الكبير، واش ديك لا باسيون ديالك حنا محتاجينها؟ واش ديك لا باسيون ديالك كتحلي واحد المشكل؟ واش ديك لا باسيون ديالك كتدخل الفلوس؟ لا باسيون ديالك مزيانه ما تنقولكش لا، الا انطلقتي من لا باسيون ديالك وي مي ماشي بوحدها كافيه سولو. لا باسيون ديالك لا كانت سولو ما نافعاش. علاش؟ خصك تاسوسيها لدوطخ كريتير. اول كريتير امبورطون خصك تاسوسي لا باسيون ديالك لا كليونتيل. انا باغ اكزامبل تنبغي لا باتيسري ولا تنبغي الخياطه وتنموت عليها، تنشوف واش كاينه واحد لا كليونتيل ادابتي كي ا بوزوان دو مون برودوي. اذا واش كاين ان بوزوان، واش كاين ان مارشي ديك لو برودوي اللي انا باغياه. جو سوي باسيوني ديال لا كوتور، معلمه خياطه، ولكن انا واش كاين كليان ديال التيب ديال الخياطه اللي تندير، واش البلاصه اللي باغي نحط فيها هذيك لاتولي كاين كلياني، واش يمكن لي نستقطب الكليان بطريقه. حيت كاين شي واحد تيدير شي حاجه اللي ما عندوش علاقه بها بتاتا، ما عندوش لا باسيون ديالو كاع، ولكن تنجح فيها لان مشى دار لي كود دو مارشي، مشى سمع الكليان لي بروسبي. Ça veut dire les clients يعني لي بروسبي بوتونسيال، عرف
شنو هو اللي باغي، يعني شنو هو المشكل اللي كاين منه خرج لا سوليوشن. هذا هو الحاجه اللي خصك تزيدها لا باسيون ديالك، وخصك تعرف ديك لو برودوي واش الى بورت كوم جيتي اون سوليوشن. عندنا مشكل في الحي، ما عندناش واحد الحاجه، انت غادي تجيب لنا واحد المقاوله غتحل لنا بها ديك المشكل. اذا الا كانت ليدي ديالك ديال المقاوله غتحل المشكل اللي غتجيب لك به لا كليونتيل، سي تري بيان، راك سير على لا باسيون ديالك، الله يكمل عليك بخير. ان تروازيام بوين هو امبورطون، هو الكاش، الفلوس. واش ديك المقاوله انا ما دايرهاش اسوسياسيون دو بيانفيزونس، دايرها باش ندخل تيكيت ماني فلوس. الا كانت هذيك المقاوله ديالي ديك ليدي اللي هي اصلا لا باسيون ديالي غتدخل لي الفلوس، مرحبا، وخصها تدخل لي الفلوس بزاف ديال الفلوس مع الوقت. لان الا كنت غنانفيستي لو طون والانرجي والامبلاسمون وبزاف ديال الحوايج باش نديجاجي ان بينيفيس صغير، حيت انطلقت من لا باسيون ديالي، نخلي لا باسيون ديالي نحترمها دو كوتي في لارموار، وانا جو في لا براتيكي في ان مومون، ولكن ننطلق من اون ايدي اللي غيجي عندي تكون عندي فيها البرودوي تاع تكون عندي اون كليونتيل اللي ديجا باغاه، ويكون ديك لو برودوي il va résoudre un problème pour les gens، ويكون ديك لو برودوي اللي انا جايبو غادي ندخل به الفلوس. الا تجمعوا لك هاد العوامل وتزادوا لك على لا باسيون، الله يكمل بخير. مي الا كنتي غتنطلق من لا باسيون ديالك، ما هي سمح لنا بالزربه ما تنشأش مقاوله، لان مصيرها الفشل. دائما تنقول لك كاينه دي زيكسيبسيون، وحنا باش يمكن لك تنجح تو نو با في لي زيكسيبسيون. بحال نقول لشي واحد عمرو ما تيقرا تيقول لك صاحبي والله الا نجح يومين التالي عاد حفظ وخدم ونجح وشد الباك، يمكن كذب عليك و100% كذب عليك، وراه خدم وخدم وما قالهاش، ويمكن كان عنده الزهر ويمكن دار. حنا ما نمشيو في ليكسيبسيون، حنا كنمشيو في لي راي لوجيك وكتبعوا يكون خير. حاجه اخرى، بزاف الناس يقول لك انا عندي واحد المقاوله كون ما نديرهاش هنا، عندي في بلاصه اخرى بعيده، حيت ما كاينش لوبورتونيتي في المغرب، ما كاينش لوبورتونيتي في فاس، ما كاينش لوبورتونيتي في كازا، ما كاينش لوبورتونيتي في وجده. لا، كاينه لوبورتونيتي لا و تو فا، هي لوبورتونيتي لا كاينه اون كريز. حنا اوني اون بيريود دو كريز، ما نقدرش نكري مقاوله، وبالعكس راه لي غروند بواط، راه لي غران سيت ويب العالم، راه لي زيدي الكبار اش بي راها الا ايتي كري من بعد لا غير، راه دي زيدي كبار العالم راه كيتكرياو تولدوا من رحم المعاناه. حيت بالعكس الا كنتي في اون بيريود دو كريز، في لا كريز فين كان حنا نلقاو لا سوليوشن، بحال اللي وقعت لنا في كورونا. شكون اللي كان تيثيق في لا فونت اون لين؟ قليل، اون مينوريتي. شكون اللي عم وسخك شي واحد وتيقول له جيب لي بالموتور ولا الو جيب لي وجيب لي؟ قليل. ها هما دي ميكرو اونتربريز صغيورين ودي زيدي تخلقوا من رحم المعاناه اللي كنا هي لو كونفينمون، وتخرجوا بزاف ديال ليدي، بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الديليفري، بزاف ديال الحوايج اللي ولاو الناس تعودوا عليهم، ولا ان مود دو في. اذا لا او il y a la crise، لا où il y a le problème، لا où il y a l'opportunité de créer une entreprise. اللي ديال بالك ملي تشوف القضيه رايجه هي ما ديرش لونتربريز، شوف بلاصه اللي فيها شي حاجه ديال المشكل تما كريي اون انتربريز. بزاف الناس اول ما تيبغي يكري اون انتربريز تيقول لي خصك ندير ان بلان دافير، بيزنس بلان. اول حاجه اول كي تهضر مع اي واحد باغي ندير ان بيزنس بلان، تري بيان، مرحبا، الله يبارك بخير. لان البيزنس بلان راه فيه لي بروجيكسيون سور لافنيغ، كتقول شنو غادي تربح دابا، وشنو تربح دابا 4 سنين ودابا 5 سنين، وكومون تو فا اتر كي تو غارونتي. ياك في 2020 كلشي كان تيقول راه صافا اتر اون ترانسفورماسيون انكرويابل غيوقع، وغيديروا بزاف ديال لي زونتربريز تبروجيكتاو على 2020. شكون اللي قال بان 2020 كان غيكون الكونفينمون؟ حتى حاجه ما تبقى خدامه في ديك الوقت. وشكون بزاف ديال لي حوايج اللي كانوا الناس مبروجيكتي عليها على لافونيغ سي سون تيكولي مع لا كريز ديال 2020. اذا ما تقوليش انا نبدا بالبيزنس بلان، بدا بلو بلان داكسيون، حيت البيزنس بلان فيه 45 ورقه، فيه 45 ورقه، وملي غتمشي للبنك اللي مهم عندها وهو شنو هما لي روبريك اللي فيها الفلوس اللي فيها المدخول، خصك تخمم فيها. اما باش تخمم تجمع الوراق وما الاولى لا، غنعطيك من بعد باش تنشأ مقاوله، واش تبدا بليدي ولا تبدا بلون بلاسمون ولا باش
تبداوش تنطلق من ليدي باش تكري المقاوله، ولا منين نطلق باش تكري المقاوله. اذا انا جو كونساي بان زعما tu dois pas perdre ton énergie فاياش في ديك المهم هو انك باش يمكن لك تكون ان انتربرونور وتنشا مقاوله tu as besoin du coaching. راه الا كان عندك شي حاجه نقص فيها خصك تعلم، خص الناس الى انفيستيس في اي حاجه، حيت النهار اللي تيبغي ينشا مقاوله بزاف الناس تيقول لك انا خصني نبدل الفيستيمونتير ديالي لان هذا اللباس اللي لابس ديال جوج ديال ما نفعنيش، خصني ندير كوستار، خصني ندير كافاتار، خصني نكري طوموبيل، خصني كيبقى عليه كيعمر في لي شارج عليه باش يبان في واحد لو لوك وهو خاوي من الداخل. اللي مهم هو تنفيستي لك، لان ديك الحوايج اللي سي فري كاين فرق ما بين تلبس كوريكتومون بروبرمون وفرق ما بين تلبس كلاس. حنا عاد بادين نخمو في كلاس، حيت خصك تعرف اليوم الا ضيعتي بزاف الفلوس في الانفستيسمون هذيك الحوايج n'auront aucune valeur demain. Tu auras besoin de d'autres habillements باش تعطي لا فالور لنفسك. Par contre, là, tu du coaching où tu t'es investi في développement personnel ديالك، tu t'es investi في la formation personnelle ديالك، في الحاجه اللي عندك فيها الماينس اللي موان، وتعلمتي بزاف الحوايج، كنتي غادي خاصك فرونسي تعلمها، كان خاصك لونجلي تعلمها، كان عندك ان مونك دانفورماتيك تعلمو، كان ما عارفش تو سكي كونطابيليتي جيستيون تعلمو، تحيط بك الناس اي تو دو ديليغي. خاصك تخرج الفلوس باش تدخل، لان المقاوله اللي ما تتخرجش الفلوس ما تدخلش، ما تحاولش دير كلشي نتا، لان الا درتي كلشي نتا باش تختصر عليك زعما باش تقتصد، راه فينالمون راه تو بير طون، لان حيت كان ادرى بشعابها كل واحد وعارف حرفته. الا ديليكتي si tu délègues une activité لشي واحد اللي عارفها il va la faire un temps très réduit ou correctement وغيكون داكشي 100% bien d'accord bien ficelé. اذا انت غتعطيه شويه ديال الفلوس، هو غادي يخدم لك الخدمه اللي خاصك والريزولتا غادي يكون بيان، احسن من انك انتينا غادي ندير انا غندير كلشي بيديا. راه جامي tu arrives بانك دير شي حاجه، لان tu vas perdre beaucoup de ton temps. حاجه اخرى تيقول لك باش ننشا مقاوله ما تقولش ليدي ديالك للناس، او كونترير مي لي زيدي اون بلان. عطاك 3000 ايدي ديال المقاوله، علاش تينا خايف ان الا قلتي ليدي ديالك الناس غادي ما يحلوا نفس الشيء؟ كون متاكد بان الا حليتي يمكن له غدا يحلك، ما سي كيستيون دو طون. يعني انتينا مازال مثلا عاد حليتي له ولا غادي يحلك بحالها. الا كان ليدي دو سانجري بانه باغي ياخذ ميم ايدي ديالك ويدير عليها مقاوله، الى توجور لوبورتونيتي دو لو فير. اليوم متقولكش تقول ليدي ديالك نابورت كي، ماشي خوفا ان ليدي تاعك ولا يفون تو بيكي طون ايدي، نو، باسكو ما تحاولش تقولها لدي جون اللي يدمروك، دي جون اللي يفون تو تيري فير لو با، دي جون نيجاتيف. كي كنعرفوا لا غروندور ديال ان اونتربرونور تنعرفوها هو sa capacité de surmonter les épreuves difficiles, les moments اللي داز فيهم و سيتي ديليكا ليلو باش يستمر، طاح وناض وتعثر، لان ماشي توجور يفي كاين لو بوطون، لان لي زونتربرونور اللي كيريزيست سو سون دي غيريي، لان سي دي غيريي كي ريست في لونتربريز، لان تو الموند خصك تعرف بان تو الموند بو اتر انتربرونور. اي واحد شديتي يمكن لك تكون انتربرونور، ولكن كي بو ريستي انتربرونور؟ peu de gens peuvent rester entrepreneurs. خصك تعرف اليوم بان ton attitude et non pas ton aptitude، يعني le comportement et pas les compétences هما qui déterminent l'attitude ديالك، هما اللي غادي يجعلك بانك توصل لواحد القمه ديالك في المقاوله. وخصك المقاوله الا كانت ما كتاخذش لي ريسك، الا كنتي مقاول tu ne peux pas prendre des risques، اذا راك ماشي مقاول. هذا باغمي لي شوز اللي تيسقطوا به بزاف المقاولات، هما ما تيبغيوش ياخذوا لي ريسك. المجازفه حتى هي كتكون بعقلانيه ودراسه. خصك تزعم في شي حوايج اللي يمكن لك تزعم فيهم، لان الا بقيتي tu réfléchis beaucoup, tu prends du temps باش tu réfléchis, tu vas arriver à un moment de l'analyse, tu vas analyser, et quand tu vas analyser tu vas être paralysé. إذا ما تعطيش واحد الوقت كبير للريفليكسيون وتوصل لواحد الدرجه انك ما غاديكش حتى شي حاجه. خصك تعرف واحد الحاجه مهمه حتى هي انه il faut pas écouter les mauvaises personnes.
لان نعطيك الاكزامبل، مثلا انت غتنشا مقاوله وكتمشي عند ان ديبلومي في المانجمنت، عند ان ديبلومي في البيزنس، عند ان ديبلومي في اي كوميرس موجود في العالم، وعنده ان باك بلس 9000 وما عمرو ما قاس لو تيران. Pour moi, c'est pas la bonne personne qu'il faut écouter. C'est vrai, ما تنقلش منه، c'est quelqu'un de bien, c'est quelqu'un oui, ولكن il n'a pas été في le terrain، لأن لا تيوحي حاجة و le terrain c'est autre chose. وهاد القضية يأكدوها لكم أي واحد كان حتى أستاذ جامعي في الكوميرس انترناسيونال اون فوا، ولا في الكوميرس اون فوا تيدخل لو تيران تيلقى بأن سي اوت شوز. il y a des choses, des petites choses qui font la différence. اللي قالوا اللي تي في العافية ماشي بحال اللي تي على برا. il faut pas essayer d'écouter une personne في لا فامي اللي ما يمكن ما عنده علاقة لا بالبيزنس لا بالقراية لا حتى شي حاجة، هي إنسان سوداوي ولا إنسان إلا قد فهمتو يقول لك، ولا إنسان يمكن خايف عليك. لا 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 بناقص عليك، شحال من واحد دخل الحبس، شحال من واحد غرق، هذاك سرقو. وي شنو قلت لي زيكسيبسيون ايزيكزيست دون لا في، ولا مشيتي بهذا المنطلق ان تمشي بهذا المنطلق راك تو نفا جامي توصلش بلاصه. خاصك باغ il faut écouter les gens qui ont fait du succès, qui ont fait preuve leur business. في البيزنس ديالهم بحال دابا نشوف شي واحد مثلا مقاول عندي في العائله، شي واحد الى باتي واحد لونتربريز ديالو وحتى ولات يمكن امبراطوري، هذاك نتعلم منه لانه هو غيعوشتي الى عاود لي على المآسي اكثر من لي مومون فاسيل. داك هو نستمع له. علاش؟ لانه هو عاش ديك ليفينمون، عاش ديك لا سيتوياسيون، il était heurté à des problèmes. اذا غيقول لك فوالا لي شوز اللي كان heurté اليوم غادي تكون عندك بانك غادي تتعلم منهم باش ما كنقولوا اون بيرسون انتيليجونت هو كي ابرون دو سي زيرور، مي اون بيرسون ساج هو كي ابرون دي زيرور des autres. وانت تكون intelligent et sage, apprends de tes erreurs et apprends des erreurs des autres باش ما كاينلاش ديرنا انت erreur اخرى. اذا خصك تعرف tu dois développer ton intelligence financière، لان كاين بزاف الناس اللي ما تعرفوش كيعيشوا اونتربريز، ما تعرفوش يتعاملوا مع الفلوس، ما تعرفوش يتعاملوا مع لا بنك، ما تعرفوش يجيريو لوغ كونط، ما تعرفوش يتعاملوا مع لي زامبو، ما تعرفوش يبروفيتيو من دي تاكس اللي يمكن لهم يستافدوا منهم ولي زامبو سور. هادشي مهم جدا. علاش؟ لانه تيمكن يستافد من دي غراتويتي، ما يخلصش واحد سارتان تاكس الا دار واحد القضيه وكلشي غيبقى ليغال. اذا انت ما عارفش هادشي، ما عندكش تو ني با ان فينانسيير دو فورماسيون. نتعلم جو ديليغ دي جون بيان سور. شتي بعد لا عندي ان اكسبير كونطابل اللي غيجيري لي، ولكن خصني ندير دي فورماسيون لان ما غنبغيش نشرحها لفمي قبلته هو تيقول لي جيب. خصني حتى انا نعرف عاشاتو ديك البيلو، ولا اش غيصلح له، ولا شاتو ديك الورقه، ولا اش خلص ديك الضريبه، واش ديكلارا لي هاد كل ما داك. انا نكون فيجيلون. بعد لما تكون انت سيونتيفيك دو فورماسيون تلحيتي لهادشي، ماشي لا تعلم، ماشي عيب تعلم الفينانس، تعلم الماركتينغ، تعلم المانجمنت، تعلم الكوميرس، تعلم كلشي. اذا الا جمعتي هاد المعلومات كلها وشبعتي راسك بهادشي غادي تنشأ مقاوله مزيانه، و جامي تو نو فا ايشوي.